من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما طغيته ولكن كان في ضلال بعيد. صدق الله العظيم. ډېر تکړه دی ماشاءالله خوند کوي دا ټوله کاریان دي دا پلار نیکه ورونه کاګان ټوله کاریان دي ماشاءالله دي. خدای پاک دې مزید توفیق ورکړي. خدای پاک دې مزید په اواز کې برکت واچوي. جزاکم الله خیرا. نعت رسول مقبول صلی الله علیه